إذ ذهب مغاضبا وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه وزكريا إذ نادى رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين وكانوا لنا خاشعين والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وبنها آية للعالمين إن هذه أمتكم أمة واحدة إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون وحرام على قرية
أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب واقترب الوعد الحق صدق الله العظيم. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. إن
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون لهم فيها زفير لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسا لا يسمعون حسيسا لا يسمعون حسيسا وهم فيما اشتهت لا يحزنهم الفزع الأكبر لا يحزنهم الفزع الأكبر لا يسمعون حسيسها فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة
صدق الله العظيم. هذا يومكم الذي توعدون. ولما سئل أيوب وقيل له ما هي أصعب لحظات تمر عليه، قال شماتة الأعداء. فبكل إتقان وإصغاء ومن آيات كتاب رب الأرض والسماء ومن خواتيم سورة الأنبياء عشنا وإياكم مع تلاوة تعانقت مع الطيور التي سبحت في السماء وتزوقتها النفوس وكأنها تتزوق الزاد والماء، لأن الذي تلاها قارئ من أجود القراء، العلم القرآني القارئ الشيخ مجدي علي النجار، قارئ جمهورية مصر العربية والمقيم بكفر المدينة بمركز منشأة أبو عمر. أتقدم نيابة عن عموم عائلات العكارمة وعائلات الحديدي والأسر المرتبطة بهم، أشكر باسمهم لكل من جاء يقدم العزاء. وجهة الصوتية مهندس أبو الفتوح السيد وأولاده من منشأة أبو عمر، فرش نار الحاج محمد حسن بقرية الرواد. أشكر أيضا تصوير الليلة الأستاذ السيد عزت العبادلي عبر قناة عباقرة دولة التلاوة، وشكر الله سعيكم جميعا.